اي شد روحك مليح. السلام عليكم خوتي. كي تشوفوا كي تدخلوا اليوتيوب وديروا ترند تاع زعما نقولوا تاع المواضيع تاع عبد المجيد تبون، كتبوا غير زعما نقولوا تبون يترأس، يخرجوا لكم les sujets تاوعو فهاد les 2 mois ولا les 3 mois الاخرين. كيما هذه عندها 9 ايام، رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون يترأس اجتماعا خصص لقطاع النقل. شاهد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون يترأس اجتماعا لمجلس الاعلى للامن. رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون يترأس اجتماع عمل خصص كذا منا ومليه، كاع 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 ها يترأس يترأس. رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون يترأس اجتماع خاص بالتحضيرات لافتتاح الطبعة الرابعة تاع التجاره. رئيس تبون يترأس اجتماع عمل خصص لقطاع التجارة وتعزيزات اليات ضبط كذا، كاع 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 تاع ها كاع يترأس. رئيس تبون يترأس اجتماع عمل حول تطبيق الزيادات الجديدة في منحه السفر. في كاع واش هو يترأس. طيب، نروحوا نشوفوا تاع محسيس، ها تاع محسيس واش كاين؟ تاع امير المؤمنين يترأس غدا الخميس احياء ليلة المولد النبوي الشريف بمسجد حسن بالرباط. قلبك عامر بالإيمان. لا إله إلا الله وحسبي الله ونعم الوكيل. شغل الحاكم équipe تاع مداحات يترأس غير العفايس هذوما تاع المولد النبوي، تاع المسيرة الخضراء، مديور غير لهذا الشيء. و jamais يجيبوا لك موضوع ويوروا لك فيه زعما نقولوا محمد السادس يخدم معاهم شغل غير بالبراوات، يقول لك قرار من الملك محمد السادس امير المؤمنين كذا منا، بصح وين راهو القرار؟ في ورقة مكتوب وخلاص. ماناش كيف كيف يا جماعة الخير، والله والله ما رانا كيف كيف.